السلام عليكم أصدقائي لي زيكونوميست. اليوم غادي نخدمو واحد ليكزرسيس على الكو داشا والكو دو برودكسيون والكو دو روفيان كيفاش كنحسبوهم. عندنا هنا واحد ليكزرسيس. Une entreprise industrielle fabrique des portes-savons en deux étapes. L'atelier moulage réalise une coquille en plastique dur. L'atelier montage ajoute à cette coquille un système de fixation en inox. L'analyse des comptes de l'entreprise permet d'obtenir les renseignements suivants. Charges pouvant être imputées directement au coût. Plastique شرينا 1500 كيلوغرام 14 درهم لو كيلو. لينوكس 500 كيلو 30 درهم لو كيلو. مان دوفر في لاتوليي مولاج 200 اور 60 درهم للساعة. في لاتوليي مونتاج 50 ساعة 64 درهم للساعة. Charge à répartir. Les frais d'approvisionnement 5000 dirhams, ils se répartissent entre les achats de plastique et les achats d'inox proportionnellement en quantité achetée. Plastique شرينا 1500 والإينوكس شرينا 500. يعني الربع غادي تاخدو لينوكس ولي تروا كار غتاخدو لاشا دو بلاستيك، حيت 500 راه هي un tiers من 1500. Les frais de production عندنا 26500. 13900 ديال l'atelier moulage و 12600 ديال l'atelier montage. Les frais de distribution عندنا 3940 dirhams. Activité de la période. La production درنا 4800 كوكي و 4600 بورت سافون. Les ventes بعنا 4600 بورت سافون ب 25 درهم الوحدة. أول سؤال عندنا هنايا هو calculer le coût d'achat des matières. الكو d'achat عندنا الكو d'achat ديال البلاستيك والكو d'achat ديال l'inox. Alors pour le plastique عندنا هنا غادي نديرو élément غادي نديرو هنايا quantité هنا غادي نديرو prix unitaire وهنا غادي نديرو montant. نصاوبو هاد كلشي يكون فحال. عندنا أول حاجة غنحسبو لي كو داشا ديال لي ماتيير بروميير. أول حاجة عندنا أول ماتيير بروميير عندنا البلاستيك شرينا 1500 كيلو ب 14 درهم لو كيلو. هادي بري داشا شرينا 1500 كيلو، كل كيلو داير 14 درهم. إذا المونطون توتال كيساوي 1500 مضروبة في 14. هذا لو بري داشا. نديرو كلشي هادشي يكون سيباراتور. هذا لو بري داشا. وعندنا لي فري دابروفيزيونمون من بعد، حيت لابروفيزيونمون شنو هو لابروفيزيونمون؟ لابروفيزيونمون هو ديك لي فري اللي كنخسرو على واحد السلعة ولا واحد ماتيير بروميير حتى كتوصل عندنا للديبو ولا للماغازان ديالنا ولا ليزيون ولا لونيتي دو برودكسيون. هادو هما لي فري دابروفيزيونمون. Les frais d'approvisionnement ils se répartissent entre les achats de plastique et les achats d'inox proportionnellement aux quantités achetées. هاد 5000 مقسمة على البلاستيك وعلى الإينوكس. إلا شفنا الإينوكس والبلاستيك، راه البلاستيك إلا جمعناهم بجوجهم راه 2000 كيلو. 2000 كيلو إلا درنا 500 كيلو على 2000 كيلو راه هي لو ان كار. لو ان كار هادي ديال لينوكس، و لي تروا كار راه ديال
بلاستيك اش غادي نديرو 5000 في البري يونيتير غادي نديرو 0.75 هو 3 تير 3 كار. هنا غادي تكون كتساوي 5000 مضروبة في 0.75 غتعطينا 3750. هادشي باش شرينا البلاستيك. شحال شرينا من كيلو؟ شرينا 1500 كيلو. ها هي هاد 1500 كيلو شحال باش تقامت علينا؟ تقامت علينا ب21000 زائد 3750 هي 24750. إذا البري داشا ديال البلاستيك هو كيساوي 24750 مقسومة على 1500 هي 16.5. هادشي بالنسبة للبلاستيك. غادي نديرو عاوتاني نفس لي زاليمون بالنسبة للينوكس. داشا هذا بور بلاستيك. وهنا غادي نديرو عاوتاني بري داشا بالنسبة للينوكس باش نخرجو الكو داشا. هنا اينوكس، هنا كو داشا. البري داشا ديال لينوكس عندنا 500 كيلو مضروبة في 30 كيلو 30 درهم. 500 كيلو كل كيلو داير 30 درهم. إذا المونطون ديال لاشا يكون كيساوي 500 مضروبة في 30. و لي فري دابروفيزيونمون فري دابروفيزيونمون عندنا هنا خدينا 3750. هذا غادي ناخدو غير 0.25 حيت هو لو ان كار ديال 5000. غادي تجي 1250 غتجي هنا 1250. لي فري ديال لابروفيزيونمون هنا 0.25 هي الربح. هنا غادي نحسبو هادو بجوج. إلا جمعنا 15000 و 1250 هي 16250. حنا شرينا 500 كيلو. إذا كل كيلو تقام علينا 16250 مقسومة على 500. إذا هذا هو لو كو داشا بالنسبة للينوكس، وهذا الكو داشا بالنسبة للبلاستيك. نديرو هنا كو داشا. لي فري دابروفيزيونمون هنايا بالنسبة للبلاستيك. هكا غنكونو جاوبنا على السؤال الأول. السؤال الأول قالولنا عطاونا كالكوليولنا لي كو داشا. لي كو داشا هما هادو. عندنا 16.50 و 32.50. السؤال اللي من بعد السؤال الثاني calculer le coût de production des cookies à la sortie de l'atelier moulage ou ديال لي بورت savon à la sortie de l'atelier montage. دابا عندنا هاد لي كوكي مناش كيتصاوبوا؟ هما قالوا لنا هنايا l'atelier moulage réalise une coquille en plastique dur. يعني هاد l'atelier الاول ديال المولاج كيستعمل هادوك لي كوكي ديال البلاستيك، كيستعمل البلاستيك وكيستعمل المان دوفر ها هي ديال المولاج
وهنا لي فري دو برودكسيون هاهما هنايا مقسمين، قالوا لنا مولاج 13900 والمونتاج 12600. دابا غنخدمو لو كو دو برودكسيون. نديرو كوبي لهاد لي زاليمون. السؤال الاول، السؤال الثاني الكود هاشا غادي نديرو هنايا. عندنا لاتولي، هذا لاتولي الاول مولاج كي هو اللي كيصاوب لي كوكي. مناش كيصاوبهم؟ كيصاوبهم من بلاستيك دور. يعني اول اليمون عندنا في هذاك لاتولي هو البلاستيك دور. هاد البلاستيك دور يلا حسبنا ليه الكوداشا ديالو. الكوداشا ديالو هو هذا 1500 في 16.50. غادي نستعملو داك 1500 كيلو ب 16.50 درهم الكيلو، غنستعملوها في هذاك لاتولي. هادي مضروبة في هادي. من بعد لاتولي مولاج فيه المان دوفر 200 ساعة، خدم 200 ساعة ب 60 درهم بالساعة، يعني حتى هادو خسرناهم. هادي مان دوفر، مان دوفر ديريكت. شحال من ساعة؟ 200 ساعة، كل ساعة دايرة 60 درهم. يعني المونطون شحال باش خدم هذاك لاتولي هو 200 كيساوي 200 مضروبة 60. هي 12000. مازال عندنا واحد ليليمون تاني الثالث في لاتولي مولاج. شنو هو؟ نزيدوه. لاتولي مولاج عندنا لي فري دو برودكسيون. لاتولي مولاج 13900. غادي نزيدو هنايا فري دو برودكسيون. شحال؟ 13900. غادي نكتبوها نيشان هنايا 13900. هنا غادي يولي عندنا، نديرو هنا لاصون ندير هادوك لي مونطون، غتولي عندنا 50650. في لاتولي مولاج، لاتولي مولاج شحال دار لينا ديال البرودكسيون؟ ها هي البرودكسيون دار لينا 4800 كوكي، وخدم باش يخرج هاد 4800 خدم هاديك 1500 كيلو كلها. ها هي 1500 كيلو دخلناها، دخلنا المان دوفر اللي خدمات، ودخلنا لي فري دو برودكسيون. ياك يعني شحال نتج لينا لاتولي مولاج؟ نتج لينا 4800 كوكي. غادي نديرو هنايا في الكونتيتي 4800. اذا لي فري دو برودكسيون ديال لي كوكي راه هما 50650. هادشي اللي خسرنا على لي كوكي كلهم، ونتجنا شحال؟ 4800 كوكي. اذا الفري الكو دو برودكسيون راه هو 50650 مقسوم على 4800. هذا هو الكو دو برودكسيون ديال كل كوكياج كوكي. هذا كو دو برودكسيون. ندوزو الكو دو برودكسيون ديالاش من بعد ديال لي بورت سافون. لي بورت سافون كيخرجو من لاتولي مونتاج. نديرو عاوتاني هنايا واحد الجدول اخر هنايا تقريبا راه نفس لي زاليمون. غنحيدو هاد لي مونطون، هنا تا هي غنحيدو هاد لي مونطون. وهنايا عندنا لاتولي مونتاج شنو كيحتاج؟ لاتولي ها هي لاتولي مونتاج ajoute à cette coquille un système de fixation en inox.
هذيك الكوكي اللي خرجات كيزيد عليها واحد السيستم دو فيكساسيون اون لينوكس. يعني كيشد هاد 4800 لاتولي مونتاج. شنو باش كيخدم بلينوكس. يعني عندنا ديك 500 كيلو هادي، ها هو البرودكسيون. قالك 4600 بورت سافون pour lesquels 500 كيلو دينوكس ont été nécessaires. يعني تستعملات ديك 500 كيلو ديال لينوكس كلها. لاتولي مونتاج خدم هاديك 500 كيلو كلها، استهلكها. الكود اشا ديال ديك 500 كيلو كنا حسبناه، شحال لقيناه؟ شوفوا ليكزومبل 32.50 32.50. يعني داكشي باش شرينا لينوكس هو هذا. ولا مان دوفر ديريكت ديال لاتوليي مونتاج ها هي 50 ساعة، وكل ساعة دايرة 64 درهم. هنا 50 ساعة وكل ساعة دايرة 64 درهم. هنا المونطون اللي غنكونو خسرنا هو 50 مضروبة 50 مضروبة في 64 غتعطينا 3200. من بعد غادي نزيدو لي فري دو برودكسيون. ها هي ديال لاتوليي مونتاج 12600 غادي نخدموها حتى هي 12600. غادي نديروها نيشان باش ما قالوش لينا لو كو ولا الكونتيتي ولا هذا. يعني حنا خسرنا في التوتال 32050 باش نديرو لا برودكسيون ديال 4600 بورت صافون. ها هي 4600. يعني كل بورت صافون تقامت علينا كتساوي 32050 مقسومة على 4600 كتساوي 32050 مقسومة على 4600. هذا هو الكود برودكسيون ديال لاتوليي مونتاج. هذا الجلوبال وهذا اليونيتير. هذا الجلوبال ديال المولاج وهذا اليونيتير. ندوزو السؤال اللي من بعد. قالوا لنا calculer le coût de revient. الكو دو ريفيان هو بشحال. وقبل ما نديرو هاد الكو دو ريفيان دابا عندنا الكو دو برودكسيون ديال لاتوليي مولاج هو 50000 وديال لاتوليي مونتاج هو 32000. اذا لو كو جلوبال هو 50000 زائد هاد 32000 هو 82700. هذا لو كو global de production. ياك هذا هو الكو جلوبال. دابا قالوا لنا نعطيوهم الكو دو ريفيان. الكو دو ريفيان راه هو لونسومبل ديال لي شارج اللي كتحمل لونتربريز لداك البرودوي حتى كيخرج من لونتربريز عندها، من لاتوليي ديال البرودكسيون. غادي نشدو هاد الجدول نيت نعاودو نخدمو به. الكود ريفيان عاوتاني كندخلو فيه لو كو دو برودكسيون. هادو ديجا خدمنا بيهم. حنا درنا لا برودكسيون ديال 4800 كوكي. 4800 كوكي
إذا الكو أونيتير ديال البرودكسيون غادي يكون هو يساوي هادي مقسومة على 4800 هو 17.23. دابا غادي ندوزو للكود روفيان. الكود روفيان كنخدمو الكود برودكسيون هو الأول. دابا حيت هنا آخر حاجة قالولنا خرجت 4600 بورت صافي وبعنا النيت 4600 بورت صافي. دابا غادي نخدمو غير ب 4600 بورت صافي. 4600 عندنا 4600 كل وحدة هما راه خرجنا 4600 كل وحدة القيمة ديالها هي 17.23. إذا هذا هو المونطون جلوبال ديال الكود برودكسيون ديال هاد 4600. غادي نزيدو عليها لي فري دو ديستريبيسيون. فري دو ديستريبيسيون. لي فري دو ديستريبيسيون توتال هما 3000. نجيو هنايا ليكزومبل ها هما لي فري دو ديستريبيسيون 3940 هي 3940 غتولي عندنا 83198. إذا هنا غادي نديرو كو دو روفيان. عندنا هنا 4600 يونيتي كلهم طاحوا علينا بهذا المونطون، يعني كل وحدة تقامت علينا ب 83198 مقسومة على 4600 غتعطينا هي 18.09. هذا هو الكود روفيان. وآخر حاجة عندنا قالوا لنا كالكولي لو ريزولتا اناليتيك. لو ريزولتا اناليتيك كدير لو شيفر دافير وكتنقص منه لو كود روفيان كيعطيك الريزولتا شحال ربحتي. غادي نخدمو بهذا الجدول نيت عاوتاني نجيو نحطوه هنايا. نحيدو هاد لي شيفر. عندنا الكود روفيان هو هذا، هو يلا خدمناه 4600 ب 18.09 83,214. علاش خرجت لنا ديفيرون على هاد المونطون؟ غير على لا فيرغول. هنا لا فيرغول راه غير تقريبية، انا درتها هنا نيشان. عندنا لي فونت شحال درنا لي فونت 4600 بورت صابون ا 25 درهم لونيتي. لي فونت عندنا 4600 يونيتي، بعنا كل يونيتي ب25 درهم. إذا بعنا كل شيء 115,000. إذا الريزولتا أناليتيك كتساوي هاد 115 كتساوي 115,000 ناقص 83,214. 115,000 ندير 11,500 واحد الزيرو ها هو، يعني هذه هي الريزولتا اللي حققنا. إذا ربحنا 4600 يونيتي، كل وحدة ربحنا فيها 25 ناقص 18.09، كل وحدة ربحنا فيها تقريبا 7 دراهم. في التوتال ربحنا في ديك 4600 يونيتي 31,786.
هاد لي كو داشا لي كو دو برودكسيون الكو دو روفيان راهم ساهلين. عندنا اول حاجه الكو داشا ديال لي ماتيير بروميير كنديرو لو بري داشا زائد لي فري دابروفيزيونمون. من بعد عندنا لو كو دو برودكسيون كنديرو فيه لو كو داشا زائد لي فري دو برودكسيون. ومن بعد عندنا الكو دو روفيان كنديرو هذاك لو كو دو برودكسيون زائد لي فري دو ديستريبيسيون، وهكا كيعطينا الكو دو روفيان. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزرسيس. هاد ليكزرسيس ديال الشابيتر 2 اللي كنا خدمنا ديال لي كو. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.